يا شامي، تشكيله غلط. يا ممثل اسلامي، التشكيلة غلط يا ابن الوسط. اطلع، مو اقول لك التشكيلة غلط 100 مرة. يا تشابي، يا تشابي، يا حيوان، يا تشابي، يا تشابي، غلط، تشكيله غلط. صافن الغبي. انا تعبت، والله العظيم تعبت. تشابي اطلع، اطلع. هم يحرق الفريق ويحرق اللاعبين والكادر التدريبي والملعب وحتى جماهير ريال مدريد. الله يحرق حتى جماهير ريال مدريد ويحرقنا كلنا شلعه واحدة هيك. بعد حتى نفتك، ماكو شيء اسمه ريال مدريد وماكو جماهير تخص ريال مدريد وتخص هذا النادي الداعر. انت متعاون يا برشلونه، دافع لك لابورتا. انا استوعب هذا تسوي مو طبيعي. ماكو مدرب ذكي بكامل قواه العقلية يسوي اللي انت سويته اليوم. الى غلط، اللاعبين المفروض ما ينزلون. كاريراس ملعبه قلب دفاع، غارسيا يمين. غارسيا غبي، غارسيا حمار، مع احترامي لصديقي غارسيا الملقب. انت هم يعني غلط.